وذكرك ما تسلني وانا نسالك، ما نبقى نجري موراك نسير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلني وانا نسالك، ما نبقى نجري موراك نسير في حالي وسير في حالك. كل يوم نسمع لقوالك، كل مرة كي نلقاك نقول لك عصما جابك. شحال قاسيت معاك وشحال ساعة في تهبالك، غير نساني وننساك قريت وفهمت حسابك. حاسبني حاسبني حاسبني، اللي ديالي ما هو ديالك، اللي ديالي ما هو ديالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي وانا نسالك، ما نبقى نجري موراك نسير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي وانا نسالك، ما نبقى نجري موراك نسير في حالي وسير في حالك. ياك انت اللي على بالك، شكون يصيب دواك وشكون يقرا لك كتابك؟ يعلم الا مولاك هو العالم بفعالك. حاسبني حاسبني حاسبني، ولا تزيد في ميزانك، ولا تزيد في ميزانك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك سير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك سير في حالي وسير في حالك. شوف الطمع وين داك، ما تحسبنيك بحالك. ياك النقص مشكاك في الدنيا ما هو سالك. غير اسمح لي في شقاك، غير تركني مهبالك. يرجع سبة وهلاك الناس جابوا لي خبارك. حاسبني حاسبني حاسبني، ادي غير اللي بقالك، ادي غير اللي بقالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك سير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخو ذكرك ما تسلي ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك سير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخو ذكراك من أداء رميسة ورزقي وعلي، يعطيكم الصحة. ما على بالناش شكون اللي راهو يسال الآخر. تفضل، شكون يتفضل معايا؟ تفضل محمد روان. رميسة ورزقي اليوم درتونا اللوحة، والله ربي يحفظكم إن شاء الله. أديتوها بواحد الأداء. شوف راح نتكلم خاصة على الأداء اللي قمتوا به والإحساس اللي قمتوا به. درتونا يعني شفنا، نقدروا نقولوا باللي شفنا فيلم قصير، يعني un petit film. Vraiment c'est بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. هذه حاجة مهمة. حاجة والله مرات هذه الامور هذو ينسيونا في التقنيات او كما يقول الحاج في الغلطات، يعني في les gammes ننساهم، لكن الحضور والالهام والروح هذه اليوم شفناها والله، يعني لعبه الدمعة في عيننا. تبارك الله فيكم الاثنين، بالتوفيق ان شاء الله. شكرا لك محمد، تفضل شيخنا. رميسة، نبدأ رميسة. عملتي جولة في كل أنواع الفن الجزائري وأصبتي في كل مرة. بديتي بمصطفى بن إبراهيم هكذا، بديتي بمصطفى بن إبراهيم، وراكي اليوم مع سيد أحمان الله يرحمه، شاعرنا الكبير، في كل أغنية رسالة. بارك الله فيك. الصوت والأداء نخليهم النادية من بعد. سي أرزقي وعلي أرزقي. غنيت مع رفيق ثنائي سالي طراش قلبي يعطيك خباره هكذا. جاوبني، دير الميكرو. Oui. ايوا نسمع صوتك. صح، premier prime. غنيت مع فاروق تلاوين كاينه. غنيت مع غيلاس غيول هكذا هكذا، انا كان نقول مليح. مع غيلاس كذلك، مع غيلاس كذلك. أيا زواو ها. ومع رفيق مرة ثانية نسب لك يا عمري الهاشمي قروابي رحمه الله. ووحدك من بعد غنيت وحدك أغنية إلا ما خانتنيش الذاكرة في السحلي، استخبار، طيحت لي الدمعة. منين جبت هذا الكلام هذا؟ منين جبته؟ ماشي تاع الحسناوي. يما يما نمت روحي داخل العروس وحبابي دايرين بيا وربوا لي البرنوس. يا سلام عليك، يا سلام. أنت صوت متميز. كي نحوسو متى لتا ما نصيبوش كيما انت. يعطيك الصحة. شكرا للجنة التحكيم، ومن فضلكم تحية للثنائي رميسة ووعلي، يعطيكم الصحة. تفضلوا تفضلوا. وكذلك الدموع راهو غادر الخشبة وطيحت له انت الدمعة أستاذنا.